السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعكم رزقة plombier، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نوريكم ال contacteur smart تاع بروفيكس، تاع شركة بروفيكس. ما شاء الله، هذا pressostat، كيما تجم تقولوا pressostat. هاي pressostat هذه شيطتنا minimum maximum، شيطتنا نبدلنا طلعنا هودنا، في التالية لقينا problème ماشي فيها، problème في الحاسي، الحاسي راه خاوي، الماء يخوى منه، شيطتنا ومانيش عارف. دوك نزيد نحفروا الحاسي نخووه، نزيد نهودو 3 متر ولا ونشوفو الحاسي. الحاسي هو البئر. ال contacteur smart ركبناه، في خاصية إعادة تشغيل تلقائي. خاصية إعادة تشغيل تلقائي هي كل 24 ساعة ينوض la pompe باش ما تقريبيلكش. فيه تعديل إلكتروني للوقت والضغط، تقدر تريقلي الوقت كل 24 ساعة يديماري يعمر لك كيما هكا نايض البومبا. هو راه حاسب بومبا هنا نقالعها، هاي مازال ما بلاصيناش، تركب في l'armoire électrique الفوقه، électrique الفوقه هايلة. هو راه حاسب هاي نايضه، هاي نوض في البومبا، راه مطلع الضغط 2.9. هذاك الضغط تاع 2.9 راه داخل في ال circuit هادي، كون نحل هادي ونوض البومبا يبدا يطلع الضغط. صحيح الضغط تاع la pompe هذيك، انا نخدمو بالبومبا تاع الحاسي تاع ال bâche d'eau والبومبا تاع الحاسي وحدها، انا دايرين لهم دروك vanne بيناتهم. نبغي نخدم بالحاسي ما فيش calcaire، ونبغي نخدم بال bâche d'eau تاع البرا ما فيش تاع الحاسي هو اللي فيه ال calcaire، وتاع ال bâche d'eau هو اللي ما فيش ال calcaire تاع برا تاع la ville. نكملوا المعلومات. تعديل الالكتروني للوقت والضغط، نقدر نريقل له الوقت في اي لحظة، زعما قاش يشعل، كل 24 ساعة، زعما ندير هنا كل 24 ساعة تنوض la pompe تعمر مر الاخر. في حال تركبتيه مع ال flotteur électrique ولا مع ال flotteur électrique. في حساس تدفق الماء، زعما كي يحبس تسمى bloqué تحبس مع ال flotteur électrique وتنوض، زعما كل 24 ساعة ينوض ساعتين ولا يعمر لك السيتيرنا كيما هكا. ميزة الحماية المضخة من التلف، ميزة الحماية المضخة من التلف هي ني غلط. خاصية إعادة التشغيل التلقائي هي كي يروح الماء، زعما يخوى ال bâche d'eau وتجي السبالة تاع برا، حنا نهضروا على ال bâche d'eau وتجي السبالة تاع برا، يقعد ربع ساعة ويعاود ينوض البومبا، يقعد 10، من بعد يزيد ساعة وينوض البومبا، من بعد يقعد يزيد ساعتين وينوض البومبا، 3 سوايع ما يخليكش تطيح en panne. لا كنت خدام ولا تجي تسيب الماء تعمر، citerne تعمرت صحيح. في حال تخوى ال bâche d'eau والسباله مازال ما جاتش، وانت جات زعما كنت خدام وجات على الوحدة ولا انت كنت خدام، هيا هو يولي كل ربع، الاولى ربع ساعة ومن بعد يزيد ساعة ومن بعد ساعتين، ينوضها حتى يعمر لك الماء، حتى يوصل لك الماء للدار. مقاومة العوامل الخارجية، مقاومة العوامل الخارجية هي زعما solide، زعما ما يدخلش فيه الماء، étanchéité زعما solide، زعما ما يدخلش الماء، يتحمل 60 درجة حرارة، ياكل 1.5 كيلووات، وفيه زعما هذوك زعما الرموز تاع هذا الرمز تاع المربع هذاك تاع الاسنان، هذا زعما ميزة حماية المضخة من التلف. والبوطون هذيك تيك تريقلي له ال maximum من هنا، نمريقلي له 4 بار هايلة، تريقلي له ال maximum، تريقلي له minimum، درك على هادي وتريقلي صحيح. ها نزيد الضغط، ها هنا نزيد الضغط هيا وندرك OK. هادي دير reste، غلط دركت على reste، غلط دركت على reste. حنا رانا مركبينها كيما قديما، من بعد نعاود ندورها شي عملنا صحيح، ما غاديش زعما توشيه الماء ولا عفسه توشيه الماء. الضغط تاع la pompe تاع الماء راه 2.9، راه هذا تسمى la pompe الاخرى انا اللي مسيبريمي الحاسي، كون نحل هادي يولي يقرا لك الضغط تاع la pompe الاخرى مع ال vase d'expansion باش البومبا الاخرى ما توليش تقلع بزاف، بلا ما ريقلنا الحاسي حفرناه وريقلناه. هنا يقرا لك les bars، يلحق حتى 10 بار وقيله، الضغط حتى 10 بار، يتحمل حتى 10 بار، وال minimum تاعه zéro. حنا ندير ال minimum 3 والاخر 4، هي مازال ما ريقلناهاش غاية، تريقليها نطلع وتهود بهادو صحيح. تدرك هي هودتها درتها 2 bar minimum، نعاود نولي لل maximum، ال maximum نديرها 4 بار. حنايا درت reste، غلطت درت على reste، هذه خطره الزوجة كي تشوفها تيكليونتي طلع، ها هود هادي وهادي طلع، ها كانت 4 بار ودرك OK، وكاع يطفى عليه تريسينتي ولا يعاود ولا يبقى mémorisé الضغط تاع الماء، يبقى mémorisé الضغط تاع الماء. تجي الخريف في التليفون اسامة حل السباله، حل السباله عاود بلحها تاع الحوش، غادي ندورها غادي نخلي شيء كيما هاكا. لا غالب الاولى ركبنا التي تاع pressostat كنا مركبينها تاع الحوش. ما شاء الله. Profex خدمتنا خدمة شابه، راه كاين في عده ماركات، بصح Profex هو المخير كاع فيهم، هو اي تقرب les pompes ايضا، بصح حنا ماناش مركبين الخيط، انا دايرين الاخرين نديرها من l'armoire، la pompe نديرها من l'armoire. هاي ناضت تقرا لك الضغط على نحبس عليها، ما عنديش كي نحبس، ال vanne الاخرى بعيده. هاي هيا بلع بلع. انا غير خليتها راكبه صحيح. هذه ال pompe immergée ماشي راكبه، هذا اللي تقرا لنا في الضغط تاع ال circuit، بصح اللي يحبس الماء هو ال servo، باش يكون في علمكم، باش ما نغلطكمش، خاطر كاين بزاف اللي يجي يعلقوا لك ويفهموا عليك، وهما اصلا ماهوش عارفين اش راني داير. راني قلع الخيط تاع ال pompe immergée، قلعناها باش نزيدو نحفروا الحاسي، وانا مركبينها غير باش نشرح لكم الفيديو. هذا الضغط تاع البومبا الاخرى déjà Servomatic هذاك Profex، البومبا واقيلا الليو ما عادش لا ماركة، لحقت 4 بار الضغط تاعها. راني مركبها مع installation تاع pompe immergée، حنا نديرهم في رحبه، مرولين في رحبه، نبغيو نخدموا بالحاسي، نبغيو نخدموا بال bâche d'eau، وراني خالها راكبه معاها باش ال vase d'expansion يعاون شوية ال servo باش ما يوليش يقلع وصاي. انا كنت قالع la prise غير ركبتها بنشرح لخاوتي. صاي الضغط تاع البومبا هذيك 4.5 ما تزيدش، هذيك عاد 6.75 chevaux، هاي لا 4.5 تحبس البومبا. صاي تعمرت ال vase d'expansion، وهذا يركب مع ال vase d'expansion باش يولي يخدم لك نيشان، خاطر تكون تبلع الفانا غادي يولي ما يخدمش نيشان، يولي تقلط لك في كي بلعتها. شوف كي تكون بلعها مع pompe immergée غادي يضربوه الجنون، ما يوليش يقرا لك درجه الضغط نيشان. وهذا راه ماشي لاعب ربعه، هذا راه ضايع، انا مانيش نقراو نيشان. هذا راه يبلوكي لنا عند 2، عند 4، 3.8 اي بلوكي لنا، بصح كي ركبنا هذا ولينا نقراو الضغط نيشان. بلعتها اسامة، بلعها بلعها، هاري مبلعه، ما بغاش تحبس، تبغى تحبس. عمرت لي vase d'expansion، هي تعمر لي vase d'expansion. مين تحل السباله على خليط هذه محلولة باش تطول باش تحبس la pompe، صحيح، باش تكونسومي لك ال تقلع لك. هاي حبست، تعمرت 4.6 ما زادتش، هذا هو الضغط تاعها ما طاقش تزيد. هذا هو ال servo Profex، قلت servo Profex contacteur smart، منها servo منها pressostat، هذه اللي شيطتنا. والتريشة راكبه في الارموار، دارها direct، دارها تخدم، هي تخدم contact، هي عينا الرجل وعينا كرهتنا حياتنا كاع. حنا نخربوا رانا في ساعتين هنايا، نطلع هو طلع عود في التالية، السنة الحاسي دايرها خاوي، الحاسي ال flotteur طلع عندنا وانا نحوسوا البومب على ما بغاش تنوض، قلبتنا شوية la pression ناقصه، لازم الماء يكون au moins 3 متر، ال pompe immergée غاتره في الماء 3 متر، تمشي ب 220، تيار الاقصى 10 امبير، القوة 2.2 HP، تحمل قوة تما الضغط يتحمل ما يطرطقش. عمل الحماية 75 IPA، هذه ما نعرفهاش ماشي. درجه الحرارة الماء القصوى 60 درجه مئوية، الحد الادنى لبدء التشغيل 0.5، واللي بدأ التشغيل 0.5، والحد الاقصى 9.3، 9.5، الضغط الاقصى لوقت التشغيل 0.7. صاي فهمت. مثلا تعديل الوقت من ساعة حتى 24 ساعة. الضغط الاقصى للتشغيل 10 بار، يتحمل 10 بار ما شاء الله. servo Profex حاجة شابه ما شاء الله، ربي يحفظهم. ايا هذا هو servo Profex. غادي نقلبه، ما غاديش نخليه كيما قلت لكم عليه شرح علماء الذرة، ما تبقاش تقعدوا تفهموا وديروا لنا في العلم تاعكم. شوفوا الفيديو حتى التالية ومن بعدها اهدروا علقوا. ربي يحفظكم، وما تنسوش ديروا لنا abonner وتفعيل الجرس، ومع السلامة.